هلو لي زامي هاي. كنتلاقاو اليوم فلوق جديد. المهم راحنا جالسين في الدار حالتنا حاله يلا فايقين. قديت الفطور. شوفوا مهدي العار لما شوفوا كيفاش حاط البيسي. يلا شفتوا. او ماي جاد واش من نيتك؟ لا بصح حيدو لقيت سيتاب واعر بالله. شوف كيفاش داير مقاد اودور مزيانه. تي سيريو؟ لا ويلي انا كي تهرس ليا الفاز هنا نشريها بالشهوه. لا ما تهرس الكبار. المهم انا صايبت اليوم الفطيار. ما راكم عارفين دابا افيك لو فيروس اكسيتيرا صايب شويه نخرجوا نفطروا برا. دونك صايب دي بانكيك. المهم جو شويه واقين باسكو دغيا سربيتهم باسكو كان فريمون فيها جو باغا نفطر دغيا. خديت هنايا شويه تاع لي فخوي عسل ديال الليمون والفريز والبنان. هنايا شويه ديال البطيخ سيرو ديرابل. المهم ان بون بيتي ديجوني على ميزون. ليتس جو في المود شويه صراحه. شوفوا كنتفرجوا في التلفازه بوبي بانت لها واحد الكلب بانت لها واحد اون شين في التلفازه طلعت تما تجري بقات كتشوف كتقول شنو هادشي. شوف بوبي بوبي واش تقربي عينيك بزاف في التلفازه سينو تبقى دايره نضاضر. الحموضه ماي جاد. اي سمعت لك اي والله لا سمعت لك بوبي تو. غي جاي صافي فطرنا. غادي تشوفوني تبدلت عليكم شويه مشيت صايبت شعري رابيدمون في الدار هنايا في الدار. اي جو مشي ماكي فريمون غير شويه درت شويه الماسكارا شويه تاع الغوز على باش نطلع شويه المورا. هانتوما هادشي اللي واقع ديال الفيروس اي تو. فرانشمون انايا نكذبش عليكم جو اتر اونيت افيك فو سا ما ترو ستريسي. داك النهار قلت لكم في انستغرام جاتني كريز دو بانيك في الخدمه. تخلات كيخلعونا بزاف اشاك فوا نحل شي حاجه نحل نتفليكس تبان لي كورونا. نحل يوتيوب اي فيديو كندير كنلقى الناس يهضروا على كورونا. انستغرام كاع لي ستوري الناس تدوي على كورونا. دونك فرانشمون انايا سي فري كو مزيان الواحد يوعي الناس اي تو. جو بونس ابخي نجبدو الموضوع شنو نهضروا عليه انا وياكم ومهدي. مي وي بيان سور خاص الواحد يوعي الناس سورتو كو حنا اون كوميونيتي فو باسي ان ميساج اكسيتيرا. ولكن جو تروف كو الناس عاوتاني كثرات اون نو بارلو كو دو سا اي عاوتاني سا كومونس ا دوفينير تري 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 بوزون على النفسيه ديالنا ولينا كنكون تخلقنا بزاف اكسيتيرا. دونك فوالا حنا بعدا كنديروا لكم هاد لي فلوغ هادو باش نبدلو شويه من الموضوع ديال كورونا اي بور فو فيكولي دو بون زوند وباش تبدلوا شويه الجو معنا اكسيتيرا. دونك اليوم شنو البروغرام اليوم؟ بون مازال ما هزيتش الفطور ولكن عرفتوا هاد الحيط هذا اللي عندي انا صراحه ما عجبنيش خاوي. دونك كيسكو جي في جي بري دي بوستر بحال هكا اي جي بري دي كادر هاهما هادو pour créer une galerie wall كيما كيسميوها. c'est un mur de cadre en fait que je veux créer هنايا pour un effet beaucoup plus contemporain etc. et هاد لي بوستر هادو خديتهم من عند ديزينيو اللي هو واحد السيت ديال لي بوستر. الوغ غادي نوريكم لو سيت. هما راه كيليفريو بارتو دون الموند. فريمون خدينا دي بوستر واعرين بزاف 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 بزاف. شوفوا بحال هذا اللي فيه لي ليدغي دوغي اكسيتيرا. المهم دابا نوريكم كلشي انا ومهدي غادي نقادو كلشي في لي كار. حيت فريمون اليوم جو مسوي دي والو اليوم غنبالي بهاد الحيط هذا اي غادي نوريكم نهضر لكم شويه على هاد لو سيت هذا ديال ديزينيو. دونك راكم عارفين بور فير لا ديكو ديال الدار لا ديكو ديما كتقام غاليه. سورتو داك لي طابلو وداكشي كيكونوا غاليين ماشي كاملين في المستودع ديالنا اننا نشريو دي كادر اولا دي طابلو غاليين اكسيتيرا. دونك انا طحت على لو سيت اللي سميتو ديزينيو. ان فيت اي مون كونتاكتي قالوا لي نهيله راه شفناك بلي كتعاودي لا ديكو ديال الدار اكسيتيرا واش تبغي نصيفطو لك دي كادر. برافو بوبي برافو بوبي برافو. ميرسي بوكو ما في ميرسي بور لي بيتيز. Bon, je disais, ce n'est pas un partenariat مخلص. Ils m'ont juste envoyé les cadres gratuitement, mais ils ne m'ont pas payé. Sauf les cadres ou les posters, mais sinon, c'est tout. Donc, غادي نهضر vraiment معاكم en toute sincérité. غادي نوريكم أنا كيفاش en fait صورت وكيفاش j'ai conçu داك la galerie. دخلت هنايا في لورديناتور لي بوستر اللي انا خديت من عند لو سيت ديزينيو بور لا غاليري ديال الصالون ودرت حل هذا هو الحيط ديالي ودرت لهم هاد لا ديسبوزيسيون هادي. دونك فوالا ابري صراحه جو سي با نورمالمون نخليوها بحال هكا باسكو جيم بيان هاد بحال يسون بحال مبعثرين جيم بوكو سا دون واحد لي في فريمون زوينه تري كونتمبورال للدار. دونك هادو هما لي بوستر اللي خديت وهادو هما كيفاش غادي نقادهم. دابا غادي يجي مهدي يعاوني وغادي نبدا نصايبو في لي بوستر. وبوبي تجي بعد شحال هادي ما شفتوش بوبي في الفلوق تجي فوق البوستر وتجلس. حيدي
يا للبسالة مالكي باسلة ها بوبيتو. شوفوا الاخرى شوف عرفتو دابا راه فريمون روينه رحنا سالينا ما نديرو كاع لي بوستر في لي كادر فريمون جاو زوينين. اي بوبي الكيف صافي عرفتو كتحماق على الروينه واش كيكون قوه الميكات. بوبي شوف سي كوا سا عاجبك الحال انت كيف. بون دابا تو سامبلومون انا حطيت هنايا لا كونسيبسيون ديالي كيفاش غنديرو ليها. اون فا ساتاكي الحيط. ار يو ريدي؟ ناري عاد الموتيفاسيون زيرو. يلا صراحه جو سي با كيفاش غنديرو باش غادي نبداو. كومون اون فا سورغانيزي؟ عندي بان ليا خصنا نماركيو دي بوين بالقلم في الحيط. نماركيو دي بوين صافي. عندك شي قلم؟ وخص مسطره. شو الاخرى شو؟ واش عندك شي قلم؟ عافاك طلع على بوبي. شفتها انا عندي البسكوته بوبيتو. عرفتي شي مرات الكيف شي مرات تكون بحال هكا مسكينه ايوا كتبان لي دايره شي كليسه كنبقى نشوف فيها كنقول لها انا ما يمكنش. مي دي اوبسيدي بار لو شا. لا بوتي هادي شي لا بوتي ها سي كوا لا بوتي ها لا بوتي غرقات ها شوف ميدي وبنتو قال سا يسون فو فات دير بالي بغيتي يسون فو ويتي ما شفتو انا علقت دابا اون فيت تما غير درت لي بابي ديال لي سميتي سكار كنت سيريو غير شويه صاحبتي كملي. جو بونس كو غير خصنا نكحزوها شويه لهاد الجهه نسيباريوهم شويه باسكو جيجي بحال صغيور. سميتو ضمت لها شي حاجه. اجي بوبي نشوفو دابا هادشي كيفاش جا. الصراحه سي جولي مني اي فوالا. ناري عرفتو شحال فرحتو. ناري هادشي صراحه سا غون ترو بو. او ميديغاسكي قات تما المسامر باسكو شي وحدين جاو اوجين مي ناري شي ترو فيير. I'm so happy, I'm so proud. شوفوا شنو درنا بو علقنا لي كادغني صراحه صاغون ترو بو. سا ابي لا بياس دابا راه واخد العرض تاع الحيط كامل سي مانيفيك. ودرنا الطبيله هنايا. الطبيله نورمالمون ما كانش ماشي ديال هنا هي ديال لا شامبر كوشي ولكن دابا راكم عارفين مع لو فيروس كورونا وداكشي on peut plus trop sortir faire du shopping pour la maison ou pour la chambre donc on va mettre en stand-by شويه لا ديكو ديال البيت و شفتها انايا تبارك الله عليك هادشي زعما. حكايت ميدي ما كانش شاف لا كونسيبسيون اللي درت كي جيت. لا ماشي ما شفت شويه مي فينالمون ما كنتش وريت كلشي. دق تبارك الله. واخا خرجت لماما وبابا اش غنقول لك. ديكاس ليكم عمي وخالتي ما يتحشناكم. مي با نوريكم بليز اون ديتاي شنو درنا. با خليتيهم ما درتهمش في النشافه عقلتي. Bon, الطبيلة هي دي سي طبيلة en doré et en بزاج en verre. خديتها من وايفير. تا لي فاز ils sont en porcelaine وفيهم هاد لي ديتاي دوري كيحمقوا. جيسبيغ غير المشة ما طلعلياش هنايا وتهرسهم ليا باسكو ils sont très fragiles. pour le mur de cadre bon هذا كنت غنجيبو هنايا مي فينالمون صراحه ما عجبنيش دونك جي ديسيدي دو لو ليسي هنايا.
Et sinon le mur de cadre, bon هانتوما كتشوفوا la disposition ديال داكشي كيفاش درت. J'ai fait des tons de noir, blanc, beige, doré وشويه ديال اوكي مادي مخرج السبل. قال لكم بحال هكا. قلت لكم j'ai choisi de faire des tons de beige, doré, noir, voilà quoi. لا حيتاش دابا كيضرب فيهم الشعاع ما تيبانش بزاف. مي بون لو بروميير كادر هو هذا فيه اون فلور. en fait c'est une plante grasse في البلو et c'est le même bleu اللي عندي تما في لي كوسين, c'est la même couleur. donc voilà هنا عندي un cadre des détails dorés. هذا لو كادر عاوتاني هذا كيحمق, كاينين هادوك الشوشوم الدوري. بون تقريبا كلشي سي دو لابستري بحال هذا هنايا. en fait j'ai tenu à faire واحد une petite نقولوا un petit clin d'œil للمغرب. داكشي علاش درت هادي. دابا راه مالوغوزمون ما تتبانش لكم مزيان, ولكن سي واحد السيده في الصحراء كيما كنت باغا ندير ان تروك في موروكو ولكن ما لقيتش حاجه اللي زوينه اللي تجيني مع لو فون اللي باغا نديرو مع ما ديكو. دوكو درت هادي فيها الصحراء, فيها ان بتي كلان دوي للصحراء المغربيه ديالنا. اي درت هادي صراحه هاد جود فايبس اونلي زدناه حتى الاخر باسكو نورمالمون كان خاصو يجي هنا, كان خاصو يجي في هاد الحيط هذا مع الدخله يكون هنايا ديك جود فايبس اونلي. مي صراحه فاش كملت جاني بحال مازال خاص ان كادر. ديكو زدتو صراحه جا فريمون واعر. غادي نزيد ناخذ دي كادر بور دي زينيو من عند دي زينيو بلوتو باش نزيد نعمر. بغيت ندير في لونطري, بغيت ندير شي وحده في الحمام اكسيتيرا. مي الصراحه ما ندمتش حيت خصنا عندهم لي كادر حيت فريمون زوينين لي بوستر دون كاليتي مونستر اي سا دون كيما قلت لكم ان افي تري كونتمبوران دار تري جون اكسيتيرا. اي بور كونتر بالانسي داك ليفي كونتمبوران انا هنايا لا طوال ديالي اللي كنت خديت بور داك ليفي شيك كلاس اكسيتيرا مع الطبله ايتو. انا على الصراحه حمقني هادشي. كيما كنقول لكم انا شي اون فري فان دو ديكو, جادور لا ديكو, جادور نبدل اشاك فوا دي تروك في الدار ايتو. شوفوا الخنبه الصراحه واو جادور فرانشمون جادور. غادي يكون ان تري بو فون دو فيديو دوكو. الصراحه ام سو هابي. جيسبيغ ما يبقاش يضرب فيه الشعاع باسكو كيضرب فيه الشعاع بزاف ما كيبانش داكشي كيما خصو يبان. مي صراحه شي فريمون كونطونط. دونك صافي دابا الي ديجا الخمسة ديجا 17h. غادي نمشي نصايب الغديوه, غادي نصايب الروز بالكبيره مشرمله وصافي. وانتم غادي دوزو معنا هاد النهار هذا فريمون اون جورني تشيل لا ميزون. راكم عارفين دابا avec le coronavirus اكسيتيرا on ne sort pas. انا مازال خدامه مالوغوزمون, مازال كنمشي للخدمه, مازال اون ني با ان كونفينمون هنايا في الكيبيك في مونريال. ولكن j'espère يديرونا في الكونفينمون pour notre santé et pour notre bien à tous, pour notre sécurité. donc ça fait دابا غادي نوض نصايب الغدا. انا وجدت العشيوه مش العشيوه الغديوه, وجدت دو بسمتي بكبيده مشرمله. ندي هنا ودا il est trop fatigué هادو مسكيني بزاف باش ياكل. on va manger rapidement وغادي نديرو ان ايبيزود ديال لي مارسيي. ناري شوفوا هاد الحيط هذا شحال جا واعر. I'm in love والله حتى j'adore. المهم on va manger pour la recette ديال الكبده مشرمله والروز. je vous l'avais déjà montré 2 fois في دي فلوغ. راه ساهله مهله. هاي دي كيفاش كتجي et c'est très bon et صحيه et surtout فهاد لا بيريود هادي ديال المرض فيت اتونسيون سكو فو مونجي باسكو خاص المناعه ديالكم تكون مزيانه. دونك انا بوغ الغداء درت الكبده باش نطلع شو لو فير اكسيتيرا, والكبده راها مزيانه للصحه. وفي الليل ان شاء الله غندير اون بون سوب فيها كاع الخضر, غندير فيها القرعه, غندير فيها لي زاريكو, غندير فيها البروكولي, خيزو, كاع لي ليغوم اللي عندي في الدار. اون فيت غنديرو في ديك الصوبه باش غادي نتعشاو ان شاء الله. وصافي بون لي زامي كورونا حنا كنا جالسين كنتعشاو, قال لي مهدي معاك كنا كندويو, قال لي ما ديالش ما نحلوش لو فلوغ باش بحال جالسين معانا نجلسو كندويو على هذا السوجي ديال سميتو الكورونا فيروس فون بارلي. انا شفت شويه شنو واقع شفت شويه, شفت بزاف شنو واقع في المغرب, شفت شنو واقع في العالم. سي فري كاينين بزاف ديال الناس مالوغوزمون ماشي لخاطرهم باسكو هما فهمتي. دابا انا شفت كلكو انترفيو وداكشي, وهذاك هو الاكثريه ديال المغاربه فهمتي. ني تيقول يريبوند اكوتي د لا بلاك, كتجي كتقول ليه فوالا كورونا فيروس سي ان فيروس هذا, تقول لك لا انا ما تنامنش بداكشي. هاي باغيين يخلعونا سوا ما عرفتش بداكشي. انا كنامن بالله. انا عندنا الدين ديالنا
سا غين افوار فهمتي. ولكن هاد الناس هادو صعيب انك تقنعهم فهمتي، يعني باسكو كنشوف بزاف ديال لي زانفلونسور داكشي وي تيقولوا انهم مؤثرين، دونك ضروري انهم يقولوا داكشي اللي خاصو يدار، اللي هو انكم الوقايه احسن من العلاج، بنادم ياخذ لي بريكوسيون ديالو، ما تخرجوش ما يخرجوش داكشي. ولكن خصنا نعرفوا بلي كاينين شي ناس اللي مالوغوزمون راه واخا تقولها ليه واخا تفسرها ليه ما غاديش يفهم، حيت هو عنده واحد التفكير فهمتي، عنده واحد التفكير بوحدو. دونك دوكو حنايا واخا هكاك يفون بارلي، حنا ما انا ما عرفتش، انا ما كنعتبرش راسي مؤثر ولا شي حاجه، ولكن سي ان سوجي اللي ماشي لا باش سي ان سوجي اللي حتى حنا كنعيشوه باش ما يسحبش للناس بلي حنايا كنحطوا دي فيديو وما مسوقينش سي سا كنحطوا دي فيديو داكشي سي با دو تو اننا ما مسوقينش، سا غيان افوار. حتى حنايا راه فهمتي، حتى حنا راه كلشي كلنا بحال كلنا في نفس لا سيتوياسيون، وخايفين على والدينا وخايفين على ريوسنا وخايفين على الناس اللي كنبغيو وكلشي. ولكن حنايا فاش نحطوا مثلا فيديو ما تنهضروش على الكورونا فيروس، سي جوست باش فهمتي، حيت حنا عارفين باللي هادشي بنادم دابا يبقى تيفكر في هادشي كورونا فيروس فهمتي. يعني انا نبغي نتفرج في شي حاجه اللي طلع ليا الموغال ولا نسيني شويه في هادشي اللي واقع دابا. المهم هادي سي ما فيزيون دي شوز، هادشي غير باش نقولوا باش نجاوب الناس اللي تيقولوا لا وانتوما ما مسوقينش مع هذا. واه بلاتي ابار سا انا في الخدمه داك النهار تالمون اون نوزا بارلي دو كورونا، تالمون اون نوزا اوبريسي، وتالمون خلعونا، جاتني اون كريز دو بانيك في الخدمه، قطع ليا النفس، جي كومونسي ا ترومبلي، كنت غادي نسخف لهم تما، جاتني اون كريز دو بانيك تو سامبلومون باسكو تالمون كنا كنسمعوا كورونا نحل التلفازه، كورونا نحل انستغرام، كورونا. C'est très oppressant. Tu dois pas en être fier parce que bon, tu contrôles pas le fait انك جات crise de panique. Mais je suis pas fière. Mais داكشي انا ما بغيتش توقع للناس. علاش كنقولها لهم؟ خاص بنادم يبانيك يعني. باسكو ما بغيتش انا داكشي اللي وقع لي وداكشي اللي حسيت به يوقع لكم حتى نتوما. قبيله كنت كنهضر مع ماما ديجيكاس ليك رويده راه كنحبك، قالت لي ما تبانيكيوش، راه حتى داك لا بانيك وداك الخوف وداك الشيء كيطيح من ليمونيتي، تيحيد من تيقلل من ليمونيتي. راه سي فغي، راه بصح فاش كتكون البسيكولوجي ديالك والمورال ديالك طايح، راه حتى الداخل ديالك فهمتي بزاف ديال الحوايج تيلعبوا انك ما تكونش بالصحه ديالك وما تكونش سميتو، بزاف ديال الحوايج تيلعبوا. المهم بالنسبه للناس حنا غادي نعاودو نقولوها حيتاش بزاف ديال الناس كيتفرجوا فينا، بيتيتر كو ما عارفينش، بيتيتر كو هذا، راه فريمون البلان سي سامبل فهمتي. باش بنادم اللي ما فاهمش ما عرفتش، انا غير نقول لا فيزيون دي شوز ديالي. مثلا كاينين دابا ديكا في المغرب ياك، كاين واحد ليكا اللي هما صغار قلال، يعني داكشي كونترولابل فهمتيني، يعني ما حدو كاين واحد 30 كا ولا ما عرفت شحال كاع 40 كاع الا طارت، راه 40 كا راه والو، سي كونترولابل بزاف بابول داكشي اللي واقع في البلدان الاخرين. دونك اش خاص بنادم يدير؟ خاص بنادم يكون بعقلو فهمتي، يكون بعقلو ويقول بلاتي ما بغيتش انا يا بلادي، ما بغيتش نخرج عليها، ما بغيتش ديجا كعارفين حنا المغرب ما عندهمش امكانيات خياليه، ما عندناش امكانيات كاع، ماشي حتى خياليه، والو مالوغوزمون سي لا فيريتي. با ايماجيني السبيطارات كيفاش غادي يوليو الى داكشي كثر فهمتي. دابا حنايا هذا هو لو غول ديالنا، دابا خاصنا فريمون نكونوا بحال هكا، نكونوا فاهمين اش كاين ونتعاونوا مع بعضياتنا. كاين 40 كا 30 كا صافي سي كونترولابل، باينين فهمتي، باينين، يعني داكشي صغير نقدروا نكونتروليو، يعني الفيروس يقدر يتكونترولا باش اننا 14 يوم حتى ما عرفتش 15 يوم داكشي، يعني لي كا الا كانوا معروفين هما مشدودين زعما عندهم غادي يكونوا مكفلين بهم لي ميدسان وداكشي حتى يتداواو ان شاء الله. والاخرين الناس الاخرين كاملين المغرب كامل خاصو يفهم بلي ما خصوش يخرج، يعني ما خصكش تعرض راسك لهذا الفيروس، وماشي غير راسك، خاصك تفكر حتى في الناس، تفكر في والديك. وراه جوستومون خليني نكمل، راه الا عرضتي راسك راه ماشي كتعرض راسك، ماشي نقول لك ما تعرضش راسك زعما انت تمرض، انت كاع الا كنتي جون راه غادي تمرض ما يقتلكش الفيروس ما يدير لك والو. ولكن الا مشيتي نتايا مرضتي وانت ما عارفش راسك بلي مرضتي، دخلتي لداركم سلمتي بستي الوالده ديالك ولا بستي الوالد ديالك، انت مرضتي حتى هو الله يحفظ، الا كان كبير في السن الله يحفظ، تصدق نتايا مسبب
فهمتي حشومه. اين هذا الشيء هذا خاص بنادم يوعى به، ما حد داكشي كونترولابل، ما حد داكشي قليل في المغرب. بنادم يفهم يجلس في دارو يتسنى هذا الشيء يفوت، حيت الا فات هذا الشيء وهذوك لي كان اللي كاينين ومعروفين براو صافي بيان سور مشى الفيروس، صافي مشى الفيروس مشى. ديك غادي يبقاو محبوسين لي فرونتيير حتى وكان العالم كامل يبرا وصافي. ديك الساعه يتحلوا عاوتاني الفرونتيير والسلام عليكم. ولكن الا بنادم بدا هذا وكيخربق ويسير هذا وبدات لا كونتاميناسيون داكشي، راه اونوز ميم با ايماجيني شنو غادي يوقع. الله يستر الله يستر، يقدر يوقع ان ابوكاليبس بيتيتر لا فان دو موند. الله يحفظ داكشي علاش يفو. انا بعدا واحد القضيه بلاتي، دابا هضرنا على المغرب وي المغرب دوب على هنا باسكو الناس ما كيبان لهم بلي هنايا ما وقع والو. ندوت على هنايا، انا بعدا هنايا انا بعدا ما حاملش. كاين 25 كاري في مونريال. في مونريال نتوما راه عندكم في المغرب 37 ولا ما عرفت 40 غير في مونريال في المدينه. لا هي في المدينه. لا شحال في كندا ماشي بزاف، مي من الكيبيك هو اللي إلي توشي بزاف. انا البارح ايمون ابلي خدمه قالوا لي شوفي نهيله راه اكوز دو فيروس اكسيتيرا راه غنديروا اون اكسيون بريفونتيف وغادي نحبسوكم من الخدمه، غنقصوا لكم سوايع الخدمه. قالوا لي بلي بون البارح سيتي ديمانش، قالوا لي tu vas travailler tel jeudi. اليوم لاندي اون مابيل الو نو فينالمون راه زادوا لك السوايع ما بقاوش نقصوهم، ما بقيناش غنسدوا المغازان، ما بقيناش غنقصوا لنا السوايع، ما بقيناش نخليوك تخدمي ا دوميسيل، خاصك تجي الخدمه او ليو وزادوا لي اون بليس في ميزور تاع الخدمه. انا شوف سي ايريسبونسابل كيفكروا غير في ريوسهم، يعني كيفكروا غير فرانشمون فلوس في الفلوس في الفلوس. يعني انت حياتك ولا ما حياتكش ولا هذا مسوقينش. ما فهمتش انايا والله ما فهمت. نسمحوا لي كناكل داير بحال موكبونغ. المهم ولو تروك سي كو دابا الناس اللي خدامين عاطينهم لو شوا، قالوا لهم بغيتو تجيو ما تجيوش، بغيتو زعما تجلسوا في الدار جلسوا، ولا بغيتو تجيو الخدمه زعما vous avez le choix. ولكن déjà de un ما يخلصوكش et de deux tu risques de perdre ton emploi. يعني انا قالوا لي كليرمون، قالوا لي وي tu peux ne pas venir ولكن راك tu risques اننا نجريو عليك بحال هكا. يعني هادشي هذا فهمتي il te laisse pas le choix. يعني اجي وكونتاميني راسك و on s'en fout en fait. حيت دابا شي مرضنا انا علاش؟ حيتاش لي كا دابا اللي كاينين هنايا دابا علاش ما يتدارش هنايا دابا داك الكونفينمون؟ ما حد لي كا قلال بحال كي داروا المغرب مثلا. انا المغرب عجبني الحال، المغرب انا عجبني حيتاش طق فهمتي شافوا داك الشيء لا سيتواسيون عجبني الفرونتيير حيد السلام عليكم. انا راه مازال الطياير باش نقول لكم راه مازال كتبدلوا القهاوي في المغرب الطياير تيتسركلوا ومازال داك الشيء مازال ما خداو حتى شي بريكوسيون. حبسوا غير المدارس القرايه وشدوا لي صال دو سبور صافي. هادشي اللي كاين. يعني ما هادشي انا اللي سمعت وهادشي اللي شفت بور لانستون. جو سي با غدا فاش تشوفوا هاد الفلوق هذا شنو غادي يكون يعني انا بالنسبه لهنا انا باش نقول لكم وحق الله المغرب تيجيني بلوز اون سيكوريتي كو هنايا بور لانستون. والله العظيم العظيم هنايا جاني ما مسوقينش ما على بالهمش. بغاو تا يوقع بحال داكشي اللي وقع في الطاليان ولا داكشي اللي وقع في فرنسا ولا هذا عاد باش يقولوا ايوا بلاتي اجي نديرو الكونفينمون. تخربيق. المهم فرنسا تما ايزون برو دي ميزور زوينين. شفت قبيله الخطاب ديال ماكرون عجبني داكشي اللي قال فرانشمون با لو شوا. لا ولكن قال على لي لوايي ولا على شوف فرنسا في السوسيال راه فرانشمون عجبني لي ديمارش اللي داروا فرنسا. في نظري انايا ما كايناش شي بلاد اللي كتيغالي فرنسا في السوسيال. حتى هنايا قارني مع فرنسا في السوسيال وفي لا كاليتي دي ولا كاليتي فيه حسن مهدي سمح لي. ولكن السوسيال حسب هذاك. المهم دابا موضوع اخر هاتي ما بدات الموضوع هذا حنا راه ما كنساليوش انا الا بلا ديبا وداكشي. المهم بغيف حنا دابا غير سميتو ضروري خصنا نهضروا على هذا الموضوع هذا. ما يسحب لكمش حنا مسوقينش حتى حنا راه بحالكم، حتى حنا راه عايشين في هذا داك شويه ديال الخوف، داك شويه ديال بنادم كتحل بيسي كورونا فيروس، تحل يوتيوب كورونا فيروس، تحل انستغرام كورونا فيروس، كتخرج كورونا فيروس ولا بنادم حمق بد كورونا فيروس. وي باش تفهموا دابا يفو با الي ليكستريم. يعني وي نهضروا على الفيروس، نهضروا على شنو واقع، نوعيو الناس، ولكن ما خاصش تجي ديك الهستيريا
الهستيريا. بحال دابا انايا اليوم خرجت فيديو في ماشين، انا في ماشين برينسيبال بور الناس اللي ما عارفينش، عندنا اون دوزيام شين، عندي انا اون دوزيام شين اللي كنحط فيها دي تروك لا علاقه لهم بلي فلوج. حطيت فيديو فعاودت الناس يقولوا لي زعما يديروا لي ديك كريتيك على الفيديو، على المضمون ديال الفيديو. اش كيقولوا في لي كومونتير؟ كورونا واش نتيا، واش حنايا في كورونا وانتيا في الفيديوهات ومازال تحطي في الفيديوهات. مي راه بالعكس انا جو في سا باش نعاون الناس انهم يفكروا في حاجه اخرى، باش ما يبقاوش اوبريسي. صافي وي سي فري كو كاينه اون بانديمي، ولكن فو با بونسي غير اسا. راه الحياه تستمر، يعني il faut prendre ses précautions، ولكن quand même la vie elle continue. يعني il faut pas تدخلوا راسكم في ديك الدوامه ديال لا نيجاتيفيتي باسكو ça peut vous causer des problèmes de santé. كيفاش ça peut vous causer الله يستر une dépression كيفاش من كورونا. خذوا لي بريكوسيون ديالكم، ما تخرجوش، الوقايه، ما تسلموش، البوسان وداك الشيء. اصلا يديكم تدخلوا للدار دوشتو كاع حوايج كنتو لابسين برا ديروهم في الصبين، فهمتي؟ قصوا شي حاجه، ديروا الميناج، دوزو جافيل في الدار، اساي دو ديزانفيكتي او ماكسيموم. لي بريكوسيون صافي، لي بريكوسيون راه ساهلين. شتي المرض هاد الفيروس ديال كورونا هو سي فري كو صعيب، ولكن صعيب حتى كيجيك. يعني هو راه سي تري فاسيل انكم فو بوفي انكم تبعدوه عليكم وانكم ما تشدوش. والله راه لا بريكوسيون سهله. كاين دابا اللي ما تيعاد حتى كيجي، فهمتي؟ ما يمكنش. المهم حنا دوينا على هذا الموضوع باسكو خصنا ندويو عليه كوميم، راه ضروري، راه هادشي اللي عايشين فيه كاملين، كلنا في نفس لا سيتوياسيون. تهلاو في ريوسكم، نتهلاو في حبابكم وفي عائلاتكم، واسيو دو لي بروتيجيو ماكسيموم وبروتيجيو تانتوما. اسيو دو لي بروتيجيو، ريستي على ميزون، ريستي على ميزون، ما غاديش تملوا، غنبقاو نحطوا لكم لي فيديو كيف دوزو. نحاولوا حتى حنا نحطوا دي فيديو، نديروا شي حاجه الا قدرنا، حيت حنا فهمتي شي مرات راه المورال ماشي هو هذاك. درت عليكم انايا المورال ماشي حتى لهي باسكو جي بور، خايفه على راسي كلشي ماشي خايف، كلشي خايف، فهمتي؟ كلشي حيتاش بحال قلتي الحياه. لا مازال انت راه حبسوك من الخدمه، انا ما حبسونيش. الحياه تحبسات، فهمتي؟ هادشي اللي كاين. دونك تهلاو في راسكم. المهم صافي، بركه من النيجاتيفيتي. دابا ان شاء الله نحاولوا on va faire de notre mieux. نحاولوا بوزيتيف فايبس، وفوالا بيس ليكم كاملين. وجيسبر الفلوق هذا يكون عجبكم. نساليو هنايا. نساليو هنايا. وجيسبر الفلوق هذا يكون عجبكم وتكونوا دوزتوا وقيته زوينه معنا ان شاء الله. وغير سويي فور ونو فوز انكيتي با وما تخلعوش، وان شاء الله راه كاملين اون سورمونتي سا اونسومبل. الله يا ربي، كاملين في المهنه سوا. وشنو هي داك لو بروفيرب اللي كتقول لي اذا عمت راسك واحد الحاجه، اذا عمت هانت. ولكن كاينه واحد الحاجه انا اللي جيسبيغ من كل قلبي تكون هاد الكورونا فيروس الا مشات يا ربي انها تمشي. فاش تمشي جيسبيغ انها تكون دخلات لقلوب الناس واحد الحاجه اللي هي راه ماشي الفلوس هو المهم، وفهمتي شويه ديال لومانيتي، شويه ديال الانسانيه تولي في بنادم، فهمتي؟ حيتاش هادشي هذا اللي جا سي بلو فور كو كلشي. انتوما شفتوا راه سي بلو فور كو كلشي، ما بقى كاع بنادم مسوق، كلنا سواسيه، كلنا بحال كاع البلدان تيديبلوكيو المغاير. العار يحيدوا لنا هاد الكورونا، فهمتي؟ يعني راه بنادم خاصو ولي لا بلو غروس فورس مونديال بيان سور. راه بنادم خاصو يعرف بلي راه جيسبيغ كو بنادم يعرف بلي راه ماشي هو، فهمتي؟ الحياه ماشي هي فلوس وصافي، كلشي ماتيريال، كلشي هذا، وبنادم يبقى غير تيضرب على قبل واحد لافنيغ اللي ما عارف كاع راسو واش غادي يعيش ولا. افيكتيفمون، فهمتيني؟ ما عرفتي كاع راسو. اون اوبلي دو فيفغ لو بريزون، ما كاينش، كتعيش بوغ داك لافنيغ اللي انت ما عرفتي كاع واش غادي تعيشو، فهمتي؟ دونك جيسبيغ كو الناس يكونوا هاد الكورونا غادي تكون او موان جابت هاد لا بتيت بوزيتيفيتي وشويه ديال الانسانيه في بنادم. وان شاء الله نتمناو ان الدوز تفوتنا صافي، بركه عيقات كاع بركه. المهم نتمنى تكون جات زارتنا باش تقول لنا تعاود تنبئنا وتقول لنا راه نسيتوا واحد الحاجه سميتها الانسانيه وصافي، وتزيد في حالتها ان شاء الله. هادشي اللي كنتمناو. تهلاو ليا في ريوسكم. بيس.